السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم مائدة الافطار ديالي المتنوعه والبسيطه. كنتمنى انها تنال اعجابكم. فرجه ممتعه، ما تنساوش تدعموني بلا لايك والاشتراك، ورمضان مبارك كريم. اول حاجه غنشارك معكم هي هاد الشوفلور او الشوفلور اللي غادي نديرو في الكوكوط يتسلق غير شويه، غير باش هكا يولي لنا شويه رطب. درت معاه هنايا طريف ديال الحامض لو الكوكوط باش ما تزرقش. غادي نضيف قبيصه ديال الملحه بطبيعه الحال، غير شويه. وغادي نضيف كاس ديال العنبه ديال الماء فقط فين غادي نسلق. وغنسد عليه الكوكوط كما قلت لكم المده ديال 7 دقائق حتى ل 10 دقائق. صافي غير تصفر لنا الكوكوط وغادي نطفي عليه ونرجع نكمل معكم الوصفه ان شاء الله. الفيديوهات اللي جايين غادي نشارك معكم بزاف ديال الطرق باش هكذا نطيبوا الشيفلور. كيجي بنين من غير داك اللي كنفندوه في البيض وكنقليوه. فهادوك طرق اللي هي صحيه تقدروا تاكلوهم، ما يضركم حتى شي حاجه. فالمهم بقاو معنا. هاد الطريقه هذه ايضا كتحيد منه لي غاز بالنسبه اللي كيخاف من لي غاز. وهانتوما معايا فوالا. هنا من بعد ما تسلق لينا هانتوما كتشوفوا كديروا السكين يعني كيولي رطب وكيولي هشيش. دونك انايا قطعته او قسمته فرقته على بعضياته عطاونا هاد الشكل. خليت شويه وحدات هكا شويه كبارين، فغادي نخليهم حتى يبردوا مزيان بيد ما نوجد الحشو او الخلطه اللي غادي ندير معاهم. دونك انايا غناخذ جوج بيضات، غناخذ جوج فصوص ديال الثومه اللي غنحكهم، قزبر ومعدنوس، قبصه د الملحه، شويه د الكمون وشويه ديال التحميره او بابريكا وشويه ديال الفلفل الاسود. غادي نخلط هادشي كامل كيف ما غتشوفوا. غنزيد عليهم قطرات ديال الحامض، وغادي نزيد هنايا د اختياريه الصلصه الحاره. صافي كما شفتوا هنا راه فنتهم. غادي نديرهم في الفران. بالنسبه للوجبه الثانيه اللي هي كريوعات ديال الدجاج اولا كفخيضات ديال الدجاج اللي خديتهم بطبيعه الحال وغسلتهم بالملحه والحامض مزيان وفلحتهم هكا شويه باش يدخل لهم العطريه. بالنسبه للعطريه هنا احتاجيت معلقه ديال معلقه ديال السكينجبير، نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال البزار، ومعلقه ديال الفلفل الاسود اولا التحميره، ومليحه على حساب الذوق بطبيعه الحال. وعصرت عليهم واحد معلقه كبيره ديال عصير الليمون او الحامض. وغادي نضيف هنا قزبر ومعدنوس كان عندي في الفريغو، وجوج دروس ديال الثومه غادي نحكم. تقدروا تعوضوها بلا بودغ ديال الثومه. وغادي نخلطها غير بشويه ديال الماء، ما غاديش ندير الزيت في هذه المرحله باش هكذا نوجدها. هذه غادي نديرها قبل نغطيها ونديرها في الثلاجه ونخليها حتى يقرب الفطور. عاد غادي ندخلهم للفران باش هكذا يشربوا لنا ديك العطريه مزيان ويجيو لذاذ بزاف. الا بغيتوا ديروا حتى ياغورت مسوس او دارو مسوس فتا هو كتقدروا تستعملوه. انا هنا ماما ما كتبغيش داكشي علاش ما ضفتوش. صافي وغادي نرجع معكم. غادي نخلط هكا مزيان. ها نتوما ها القوام كيفاش كيكون. هاد الشرموله اللي درت راه كتجي لذيذه بزاف. ديروها حتى في الحوت الا بغيتو في اي حاجه، في اللحم، بالنسبه لداكشي اللي كيبغي يدخل الفران. فغادي نرقدها بحال هكا مزيان ونغطي عليها بابي سولفوريزون وندخلها للثلاجه ونخليها كيف ما قلت لكم حتى يقرب. تتبقى لنا غير شي ساعه ونص على الفطور عاد ندخلها للفران. صافي هنايا خديت صينيه درت فيها البصله كما كتشوفوا، درت الدنجال قطعته دوائر اللي هي رقيقه والفلفله. كتجي لذيذه هاد الخضره مع الدجاج. بالنسبه لي ما كيبغيش الدنجال يقدر يستغنى عليه. صافي وغادي نفرش هكا الفخيضات وغادي ندير فوق منها شويه ديال زيت العود وغادي ندخلها نغطيها وندخلها للفران. وهنا غادي نعجن معكم الخبز ديال الدار اللي احتاجيت فيه جوج لايف ديال الدقيق او الفورص مع جوج لايف ديال القمح كيف ما كتشوفوا. كيجي خبز زوين ولذيذ وصحي. غادي نغربل بيان سور هاد القمح. غادي نحتاج معلقه ونص ديال الخميره ديال الخبز او الخميره الفوريه. تقدروا تعجنوا بيديكم، تقدروا تستعملوا العجانه اللي بغيتو. غادي نضيف الملح حسب الخليط او حسب الذوق. غادي نضيف معلقه ديال السكر سنيده، وغادي نضيف معلقه ديال لا بودغ ديال الحليب نيدو كيجي لذيذ حتى هو. صافي غادي نعجن الخبز بطريقه عاديه نتوما كتشوفوا. كنبقى نضيف الماء الدافئ شيئا فشيئا. هاد الخبيزات كيجيو لذاذ بزاف. تقدروا تضيفوا معهم حتى النوافع الا عندكم الزجلان والنافع كيجي زوين بزاف. هانتوما ها هي عجنتها شويه في ديتها وجبتها مازال في القصريه.
كتجي هشيشه بزاف. غادي نغطي عليها نخليها حتى يتضاعف الحجم ديالها ونرجع معكم. هنا كنتوما كتشوفوا راه الحجم ديالها ضاعف. غادي نحاول نخرج داك الهواء من الداخل. انا غير بغيت نشارك معكم النهار كامل شنو درت فيه. اما الخبز راه كلشي كيعرف فيه شنو درتها. هنا كويرات صغيورين وغادي نخليهم حتى هما يخمروا او يتضاعف الحجم ديالهم تاني باش كيجينا الخبز رطب ومفشفش. هنايا ضاعف الحجم ديالو فغادي نقرصهم بالسميده شويه ديال السميده كيف ما كتشوفوا وغادي ندخلهم الفران حتى هما يطيبوا. دونك هنايا غادي نقادم معكم كيك العادي اللي كنديروه اللي معروف. في اختاريت ندير هنايا البيض، 2 بيضات، 2 خمارات الحلوى، سكر فاني، كاس ديال السكر، كاس ديال ياغورت وكاس ديال الزيت. كنعبروا بكلشي صافي. 3 البيضات عفوا وقبيصه ديال الملحه. وحكيت هنايا ليزيز ديال الحامض. يعني داك الكيك العادي كيجي زوين صراحه ودغيا كيطيب صافي. غادي نخلط كلشي وغادي نبقى هكا نضيف السوائل شيئا فشيئا ونخلط غير بالخلاط اليدوي كيف ما كتشوفوا. انا ضفت سكر فاني وهنا درت كاس ديال الحليب. تقدروا تعوضوا الحليب بدانون كيف ما قلت لكم اولا بعصير الليمون اللي متوفر صافي. وغادي نضيف الدقيق حسب الخليط، تقريبا 4 كؤوس ديال الياغورت، 4 الكيسان. غادي نخلطها هكا مزيان. وهنا ضفت الخمارات ودرته في المول وغادي ندخلو الفران باش يطيب. هذا هو الشكل ديالو بعد ما خرجته من الفران. غادي نخليه غير شويه يبرد عاد نقلبها في شي طبسيل. هانتوما كيك عادي اللي موالفين كيجي زوين وسهل. هنا بالنسبه للحريشه اللي غادي ندير احتاجيت زلافه ديال السميد ديال الحرشه او سميده شويه غليظه. غادي نضيف ليها معلقه كبيره ديال الحليب بودغ. غادي نضيف نصف معلقه ديال الخميره الفوريه او خميره الخبز، معلقه ديال السكر سنيده ومعلقه ديال الملحه حسب الذوق طبيعه الحال، وخميره ديال الحلوى وحده. فغادي نخلط هاد النواشف كلهم مع بعض جيدا حتى كينسجموا لنا المكونات. وعاد غادي نضيف الزيت النباتيه. غادي نضيف ربع كاس. تقدروا ديروا حتى الزيت زيت الزيتون اللي متوفر عندكم اولا الزبده حتى هي كيجيو هشاش بالزبده. وغادي نخلط مزيان. غادي نخلطهم وغادي نخليهم يرتاحوا. ما غاديش نضيف الماء اولا الحليب حتى الاخر. انتم غتشوفوا معايا فاش كديروا هذه الطريقه وكتخليوها كديروها كتبسبسوا السميده وكتخليوها ترتاح كتجي الحرشه لذيذه بزاف. فغادي نغطي عليها ونخليها المده ديال 20 دقيقه اولا ساعه كاع الوقت اللي بغيتو. بالنسبه للسميده ها هي كما قلت لكم درتها قبل وخليتها كترتاح كتجي زوينه بهذه الطريقه هذه جربوها. دابا غادي نضيف كاس ديال الماء اللي بار يعني من الروبين من الصنبور. غادي نخلط غير بالمعلقه بحال هكا. غادي نزيد كاس اخر صافي. ها هي كيف ما كتشوفوا درت تقريبا 2 كيسان ونص. خليتها شويه سائله كيف ما كتشوفوا هانتوما. غنخليها غير تشرب ليا وغادي نبدا كنطيب فيها صافي. هنا بالنسبه للحريشه فانا حاولت نديرهم هكا شويه كبارين بطريقه عاديه. كنفرشوا لهم شويه ديال السميد وكنقرصوهم. تقدروا ديروهم صغيورين ولا كبر من هكا الحجم اللي بغيتو. فدرتهم يطيبوا بطريقه اللي عاديه. المهم باش ما يجيكمش هكا الفيديو طويل. اخر حاجه هي هاد الديسير اللي غنشارك معكم. خديت انا حكيت خيزو وغنضيف عليه الليمون وغنضيف عليه هكا لي فخوي بنان كيوي اي ديسير عندكم كيجي لذيذ بزاف وسهل. بالنسبه لي ما كيبغيش العواصر وداكشي. فوالا هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه. كيجي لذيذ بزاف كيكون منعش وصحي وصافي. دابا غنقدم لكم الشكل النهائي هذه ديال الشيف لور خرجته من الفران. كيجي محمر وبنين بزاف. ضروري تجربوه. هادو هما الفخيضات ديال الدجاج كيجيو لذاذ حتى هما ضروري خصكم تجربوهم. تقدروا ديروا بلاصتهم الحوت اولا صدر ديال الدجاج او بيبي او اي حاجه بغيتو كيجيو لذاذ بزاف.
وهذا هو الخبز ديالنا. صراحه كيجي هانتوما كيشهي، خبز ديال الدار بنين وصحي هانتوما، وكيجي رطب بلاصه ما نبقاو نشريو الخبز من الزنقه عاوتاني كل نهار خايبه. وهذا هو الكيك، كتجي كيك طالعه وناجحه 100%، ضروري تجربوها، كتجي لذيذه بزاف. تقدروا تدهنوها باي حاجه بغيتو، انا خليتها هكا ناشفه كتعجبنا هكا كما كتشوفوا، جات صفرة وبنينه وما جاتش كاع حلوه حيت ما قويتش السكر. اي فوالا، اخر حاجه هي هاد الحريشه اللي شاركت معاكم. هانتوما كتجي هشيشه وكتذوب في الفم كيف ما كتشوفوا. كنتمنى انكم تجربوها، ونتمنى ان وصفات ديال اليوم يكونوا فادوكم، وتقدروا حتى نتوما تاخذوا، حيت انا كل مره كنبقاو نفكروا شنو غنديروا للفطور. وفرجه ممتعه، الى اللقاء.